عن أخطر كتاب في السحر الذي ليس له مثيل في الشر. أهلا بيكم في كلام خرافات. حلقتنا النهاردة بعنوان العزيف. قبل ما أبدأ اعملوا سبسكرايب للقناة ويلا بينا نبدأ. الكتاب الأكثر رعبا على مر العصور وصف بأنه أسوأ كتاب في التاريخ من حيث التأليف. معنى كلمة العزيف ما يصدر ليلا من أصوات الحشرات، وكان بيعتقدوا زمان إنها أصوات للجن. كان يرجع عهد الكتاب ده للفاتيكان، كانوا يمتلكون منه عدة نسخ وتم حرقها جميعا ما عدا نسخة واحدة هي اللي فضلت موجودة لحد لما وقعت في ايد الساحر أليستر كرويدي، اللي هو ألف بعد كده كتاب اسمه القانون أو قانون الأموات. في القرن الثمانية في صنعاء اليمن يوجد شاعر اليمني عبد الله الحجر العربي المجنون كما يقال. كان دايما عنده الشغف بالمخلوقات اللي سكنت الأرض قبل الإنسان، وكان في اعتقاده ان المخلوقات لسه لها وجود، ولما البشر سكنوا الارض اختفت عن الانظار. من كتر بحثه عن هذه المخلوقات سافر مدينة بابل وراح مصر عشان يتعلم انواع السحر او عشان يبحث عن المخلوقات دي اللي هو كان في معتقده اللي هي في باطن الارض. وكمان هو اللي ترجم كتاب العزيف للنسخة العربية وعرف اسرار كتاب محدش عارف لحد دلوقتي مين مؤلف الكتاب تحديدا. المرعب بقى ان يقال الغلاف الخارجي للكتاب صنع من جلود الأموات. بينقسم الكتاب إلى 7 أجزاء به 900 صفحة، يوجد فيهم ما بين طلاسم ورسومات مخيفة وتعوذات وصور مرعبة يقال إن هي أشكال للجن والشياطين التي يتم استحضارها. ويتحدث الكتاب عن المخلوقات القديمة وتاريخهم. الكتاب ما بيعتمدش خالص على علم التنجيم، لكن الكتاب بيتكلم عن قوة المخلوقات دي وبيأكد ان المخلوقات ان الجن كانت عايشة قبل البشر. تم ترجمة الكتاب إلى العديد من اللغات مثل الإغريقية واللاتينية والعربية، بس العربية اختفت تماما. كتاب العزيف من الكتب التي تعتبر أكثر غموضا لحد دلوقتي. البعض يقول إن هي من وحي الخيال، والبعض يقول إن الكتاب ده حقيقي. ما بين العديد من الحكايات حول الكتاب ده سواء كان موجود أو لأ، ما تحاولش تدور عليه، ولو شفته بالصدفة محدش يقرأ فيه. ويقال إنه أقوى من كتاب شمس المعارف الكبرى. وإلى اللقاء.